Salam alaikum. إذن في هاد la deuxième partie du cours ديال les nombres complexes, deuxième bac. إذن في هاد la partie غادي نشوفو la partie الأولى كنا شفنا le conjugué, شفنا le module, شفنا شناهي forme algébrique, partie réelle, partie imaginaire. شفنا des propriétés على الموديل, propriétés على forme pardon le conjugué. في هاد la séance غادي نشوفو واحد l'exercice. Alors l'exercice فيه واحد بروبريتي مهمه ديال باغ اكزومبل ديال لو كونجوغي. كنعرفو قلنا اخر بروبريتي كنا درنا هي هادي الا كان زد ابارتيان ا ار سي اي سولمون سي دونك ليكيفالونس كو زد بار كيساوي زد. يعني هادي ميثود باش نبينو باغ اكزومبل شي مثال زد ابارتيان ار يسوفي نبين الكونجوغي ديالو هو نفسه. الا كان الكونجوغي ديالو هو نفسه هاد زد كيكون كينتمي لار. حاجه اخرى الا كان زد ابارتيان اي ار هادي قلنا ايماجينير بور alors les z bar تيكون هو موان زد هادشي اللي درنا اخر سيونس. وهاد اي ار قلنا الا كانت هادي كامله هي لونسومبل ا سي دونك لونسومبل مثلا ار هي هادي لونسومبل اي ار هي هادي دونك في بارتي دو سي دونك اون بارتي دو سي. لي نومبر اي ار تسمو ايماجينير بور بحال مثلا 3 اي بحال مثلا 2 اي يعني بارتي ايماجينير ما كتكونش. يعني حاجه اخرى الا كانت زد ابارتيان اي ار هادي ميم هادي نفسها ايكيفالونت ايضا كو l'imaginaire ما كاين باغون ريال ما كايناش عفوا ريال ما كايناش كاينه غير لا بارتي ايماجينير. هذه الاولى الا كان زد ابارتيان ار ايكيفالونت اوسي كما زد باك تساوي زد ايكيفالونت اوسي بان ليماجينير هي اللي ما كايناش بارتي ايماجينير ما كايناش. بارتي ايماجينير قلنا هي البارتي اللي كتكون مع اي بارتي ريال هي اللي ما كتكونش مع هي اللي كتكون بوحدها بحال مثلا دابا زد ايكال 2 بلس 3 اي هذه هي لا بارتي ريال هي 2 لا بارتي ايماجينير هي 3 يعني ريال ديال زد dans ce cas égale 2 و l'imaginaire ديال زد égale 3. alors هذا البارتي ايماجينير هي 3 بارتي ريال هي 2 بارتي ايماجينير هي لا بارتي اللي كتكون مع اي دونك الا كان ريال يعني هذا اي ما كايناش يعني بارتي ايماجينير ما كايناش هي 0. اذا الا كان ريال يعني بارتي ايماجينير ديال زد تساوي 0. الا كان زد ابارتيان اي ار يعني الريال اللي ما كاينش الريال ديال زد ايكال 0. الوغ هادشي اللي كاين دونك غناخدو واحد اكزرسيس كيف ما قلنا سابقا نشوفو ان اكزرسيس دونك اكزرسيس باغ اكزومبل montrer que هادو دو كيسيون كاينين فيه montrer que بحال هكا 2 plus 3i à la puissance par exemple 2020 plus 2 moins 3i à la puissance 2020 même هنا نقدر نقول 2021 هنا 2021 هذا appartient à R. Deuxième question, montrer que c'est une question qui est très importante. هادشي à la puissance 2021 إلا درت moins غيكون appartient ل IR. هذه question très importante هاد لا كيسيون هادي. هنا تنشوفوا هاد لا بروبريتي اللي درنا فاش ينفعوا هادو اللي درنا اخر حاجه. alors هنا pour montrer que هاد le nombre appartient à R il se fait donc de calculer هادي une méthode نحسب الكونجوغي ديال هادشي كامل نلقى هو نفسه. الا حسبت الكونجوغي ديال هاد العدد كامل لقيت هو نفسه alors je peux déduire بان هاد العدد appartient à R حتى قلنا هنا الا كان Z appartient à R يعني Z بار تساوي Z. Donc, je vais dire la première question. Alors, réponse. Qu'est-ce que je vais faire? Alors, qu'est-ce que je vais faire? Non. La première question. Je vais dire. On a. Donc, on a le nombre اللي هو 2 plus 3i à la puissance 2021 plus 2 moins 3i à la puissance 2021. Alors, هذا إلا درتي البار ديالو. إلا درتي البار ديالو حسبتي البار ديالو. حنا يعني حسبت الكونجوغي ديال العدد كامل. حنا عندنا اون بروبريتي اللي درناها في لاسيونس قبل لو كونجوغي تيتفرق على كلشي تيتفرق على الاسره الطرح على المواند الضرب القسمه كلشي. يعني هنا غيتفرق الكونجوغي يولي 2 بار بلس 3 اي بار نقدر ندير بها هذه كامله بويسونس 2020 بلس حتى هذه غير جايه بار مزيان على بويسونس 2020. هنا الكونجوغي شنو هو الكونجوغي هي لا بارتي ايماجينير كنقلبوها. هنا كانت عندنا 2 بلس 3 اي دونك الكونجوغي غادي يولي 2 موان 3 اي
la puissance 2021. Alors هاد conjugué هاد باغ هادي حسبت لي رجعت ليا هاد 2 بلس 3 اي رجعتها 2 موان 3 اي ولا بويسونس بقات كيف ما هي. يعني لاحظوا هاد باغ كيفاش كان على كل شيء تفرق هنا وتفرق هنا، دخل داخل الاس هنا، دخل هنا لداخل الاس. لو ميم دونك هنا الا كانت موان غترجع بلوس. ان جينيرال تتقلب لا بارتي ايماجينير. دونك مزيان، يعني واحد البروبريتي مهمه، ليماجينير ديال زد تساوي موان ليماجينير ديال زد بار. ما علينا. لاحظوا دابا هاد العدد هذا راه كيساوي هذا، دونك حسبناه لقينا هذا ممكن نقلبوهم، نرجع هذا هو الاول ونقلب هذا نرجع هو الثاني. دونك بلوس عندي الحق نقلبهم كيف ما بغيت. دونك لاحظوا بديت هذا العدد هذا هو زد، مثلا الا وضعت هذا هو زد، بقيت غادي هذا هو زد باغ باغون، هذا هو زد باغ، العدد كامل وضعته هو زد، دونك زد باغ تساوي هادشي كامل باغ. بقيت غادي كنحسب هاد باغ، في الاخر لقيت هو هاد العدد هذا اللي هو زد، هذا راه وضعته هو زد. دونك الا حسبت زد باغ فينالمون لقيتها هي زد، alors je peux déduire que هاد زد appartient à d'où هاد لو نومبر اللي هو z اللي هو 2 plus 3i à la puissance 2021 plus 2 moins 3i à la puissance 2021 appartient à R. Très bien, appartient à R. شنو كيعني هادشي appartient à R؟ يعني تان غيال. لاحظوا هاد لو نومبر كيفاش داير، هذا فيه i. هنا باش نتاكدوا واش هذا فريمون تان غيال ولا لا. الا بغينا زعما نديرو ميثود وحده اخرى من غير هادي، الا ما كانتش عندنا هاد لا بروبريتي، راه شي شويه راه سي اسي ديفيسيل. علاش؟ لان خاصك ديفلوبي هادي 2 بلس 3 اي لا بويسونس 2020 تايان. دونك خاصك تنشر هادي، وباش تنشر هادي لا بويسونس 2021 شي راه كيسيون très difficile. باش نشر عاوتاني 2 moins 3 اي لا بويسونس 2021، دونك حتى هي très difficile. وخصنا في الاخر ما يبقاش اي هنا باش تكون هذا غيال، خاص ما يبقاش في الاخر ديالو ديال لا سامبليفيكاسيون، ما خاصش يبقى اي في الاخر. Alors donc هاد z pour montrer qu'il est réel, c'est assez difficile de développer des expressions de juge. 2 plus 3 i à la puissance 2021 et 2 moins 3 i à la puissance 2021. Donc qu'est-ce qu'on a fait? On a fait واحد la propriété اللي très importante اللي هي z بار تساوي z. ونستنتجوا بان هذا r. donc شوفوا لا كيسيون كيفاش كتولي سهله الا كنا عارفين هاد لا بروبريتي هادي. قلنا الا كان غيال z بار هو z، الكونجوغي ديال 4 هو 4، الكونجوغي ديال 5 هو 5 puisque 5 est un réel. اصلا حنا قلنا في conjuguer la partie imaginaire هي اللي كتقلب. C'est bon. Maintenant la deuxième question, montrer que هذا appartient IR. حتى هنا on a déjà dit que si Z appartient IR, alors l'équivalence, donc Z bar égale moins Z. Si Z appartient IR, donc ceci est équivalent à dire que Z bar égale moins Z. يعني إلا بغيتي تبين Z est un imaginaire pur, il suffit de montrer بأن Z bar تساوي moins Z. donc هنا ساهل الكالكول ندير على Z bar. من بعد غنشوفوا دي ميثود وحدين اخرين اللي ما كيكونش تاع البروبريتي كتولي صعيب نديروها، حيت بارفوا تيكون تاع البروبريتي صعيب نديروها، ولكن كنديروا حاجه اخرى. المهم دابا اون دوا ميتريزي بوتيت ا بوتي داك لي بروبريتي اللي عندي. اذا هنا في لا دوزيام كيسيون شنو غادي نقول؟ اون دونك غادي زد هو مثلا هو هذا جوج بلس 3 اي مثلا، الا وضعتو انا هو زد موان. لاحظوا نفس هذا تقريبا، غير هنا كاين ان بتي شونجمون الموان في الوسط. الا وضعنا هذا هو زد باغ، الا وضعنا هذا كامل هو زد، دونك الا زد باغ هذا كلشي باغ. يسوفي كنا نحسب زد باغ. شحال خصني نلقاه في الاخر باش نبين ايماجينير بيغ؟ باش يكون ايماجينير بيغ خاصو يكون زد باغ تساوي موان زد. هاي باش يكون ايماجينير بيغ تساوي زد باغ تساوي موان زد، وحنا قلناها. وإلا بغينا نزيدو نفهمو هذا اكثر، الا خديتي مثلا غير هذا المثال هذا، خديتي مثلا هذا المثال هذا، خديتي كوم اكزامبل، خديتي مثلا 3 اي. شحال هي باغ 3 اي؟ هي ناقص 3 اي. علاش؟ لان البارتي ايماجينير هنا هي 3 هي اللي كتقلب. خديتي صفر 3 اي نورمالمون باش بالنسبه للناس اللي يعرفوها 3 اي راه هي صفر زائد 3 اي، يعني بارتي ريال هي زيرو، بارتي ايماجينير هي 3. الوغ 0 بلس 3 اي الا درنا تكلمنا على الكونجوغي ديالو شنو غتولي؟ هي 0 موان 3 اي. الا كان هذا هو زد هو 0 بلس 3 اي، دونك 0 موان 3 اي هو سون كونجوغي. تري بيان. دونك لاحظوا هنا هذا الكونجوغي ديالو هو موان 3 اي، يعني
Z, il a وضعنا هذا هو Z donc Z bar égale moins Z حتى إلا ضعنا 3i هو Z alors Z bar égale moins Z يعني ملي كيكون imaginaire pur تتكون Z bar تتساوي moins Z عندنا l'équivalence ça veut dire إلا كان imaginaire pur Z تتساوي Z bar تتساوي moins Z la réciproque هي صحيحة إلا كان Z bar تتساوي moins Z نقدروا نقولوا Z est un imaginaire pur très bien دونك هنا نحسبوا هادي هنا عارفين بان لو كونجوغي تيتفرق على كل شيء دونك غادي تولي هي غتولي هي 2 بلس 3 اي لو تو هنا بار على بويسونس 2021 moins 2 moins 3i bar à la puissance 2021 alors là qu'est-ce qu'on a fait donc هنا غتولي 2 moins 3i le tout à la puissance 2021 parce qu'on a dit que le conjugué de 2 plus 3i c'est 2 moins 3i moins هنا غتولي 2 plus 3i à la puissance 2021 donc qu'est-ce qu'on peut remarquer هنا عندي z bar هي 2 plus 3i donc هادشي كامل بار الا لاحظنا العدد هذا مقارنه بهذا هنا عندي 2 plus 3i هنا عندي 2 moins 3i هنا كانت عندي 2 moins 3i وهنا دابا مانتنون عندي 2 plus 3i شنو وقع لينا تقلبوا هادو دونك شنو غادي ندير هنا غادي نقلب هادو ينتهوا باش نرجعهم لنفس الترتيب دونك هذا هو الا كان هذا هو زاد شنو العلاقه هذا بزاد الا قلبت هادو الا درت 2 plus 3i صبغت هي الاول بويسونس 2021 واش بحال ماشي بحال حيت عندي موان هنا موان راه ماشي كيميتاتيف ça veut dire موان لا لوا موان راه ماشي كيميتاتيف دونك هنا شنو خصني ندير واحد الموان الا قلبتيهم خصك دير واحد موان ها هي لا بروبريتي الا كانت عندك ا موان بي وقلبتيهم شنو خاصك دير مثلا بغيتي ترجع بي موان ا خصك دير بي موان هادي راه تتساوي ا موان بي هي موان بي موان ا très bien donc هذا هو z alors لقينا موان z هاد z راه هو هاد العدد هذا دونك لقيناها موان زاد هو هاد العدد هذا هو هذا هو زاد هو هذا دونك لقينا فينالمون موان زاد هذا هو زاد وهذا موان زاد donc si z bar égale moins z alors on peut déduire que z appartient à IR je peux écrire z égale 2 plus 3i le tout à la puissance 2021 moins 2 moins 3i le tout à la puissance 2021 alors appartient IR appartient IR ça veut dire que c'est un nombre imaginaire pur alors merci de votre attention دابا شفنا فيكسينا الفكره ديال لي بروبريتي ديال هادو ديال لي كونجوغي هما très importantes on se rencontre في لا فيديو الجايه ان شاء الله باش نتبعوا نشوفوا لا سويت ديال